كل الطغمات السمعية ينطق بطباوية لأنك أنت يا السماء الثانية الكائن على الأرض. باب المشارق هو مريم العذراء الخضر الطاهر الذي للختان الناقي تطلع الأب من السماء فلم يجد من يشبك أرسل وحيده أتى وتجسد منك تكلم بكرامات من أجلك يا مدين طلى لأنك أنت يا مسكن جميع الفرحين كل ملوك الأرض يسيرون في نورك ولومن في ضيائك يا مريم أم الله تطوي بالجمال أجيال ونحن نسجد للذي ولدت ونزيده علوا تطلع الأب من السماء فلم يجد من يشبهك أرسل وحيده أتى وتجسد منك أنت هي السحابة الخفيفة التي دلتنا على مطار استعلان الإله الواحد الأب صانعك والروح القدس حل عليك وقوة العالي ظللتك يا مريم لأنك ولدت الكلمة الحقيقي ابن الأبد الدائم إلى الأبد أتى وانقذنا من خطايانا تطلع الأب من السماء فلم يجد من يشبهك أرسل وحيده أتى وتجسد منك عظيمة هي الكرامة التي استحققت يا غبريال الملك المبشر ووجهك يتنال فرحا علنت لنا ميلاد الله الذي أتى إلينا وبشرت مريم العذراء غير الدانسة قائلان افرح يا ممتلئ نعمة الرب معك لأنك وجدت نعمة والروح القدس يحل عليك وقوة العلي تظللك يا مريم تلدين القدوس مخلص العالم كله تطلع الأب من السماء فلم يجد من يشبهك أرسل وحيده أتى وتجسد منك عيد بتولي يدعو لسن اليوم لكي نمدح والدة الإله مريم
من أجل الذي ولد لنا في مدينة داود مخلصنا يسوع والمسيح الرب. تعالوا يا جميع الشعوب لنطوبها لأنها صارت أما ويعذر أمان. سلام لك أيتها العذراء نقية عديمة الفساد التي كلمة لام أتى وتجسد منك. السلام للينا الذي بغرع بالمختار الذي لبتولياتك الحقيقية الكاملة. السلام للفردوس الناطق للمسيح الذي صرى دم الثاني من أجل آدم الإنسان الأول. سلام لمعمل الاتحاد غير المفترق الذي لطبيعة التي آتت معا إلى موضع واحد بغير اختلاط. السلام للخدر المزين بكل نوع الذي للختن الحقيقي الذي اتحد بالبشرية. السلام للعلقة النفسية التي للطبيعية ونار لاهوت لم تحرك شيئا منا. السلام للعبد والأم العذراء والسماء التي حملت جسديا الذي على الشروب. بهذا نفرح ونرتل مع الملائكة القديسين بتليل قائلين المجد لله في الأعالي وعلى الأرض السلام وبالناس المسر لأنه سر بك الذي له المجد إلى الآبان. تطلع الأب من السماء فلم يجد من يشبهك أرسل وحيده أتى وتجسد منك. عظيمة هي كرامة مريم أكثر من جميع القديسين لأن استحقت أن تقبل إليها الله الكلمة. يا من تخافه الملائكة حملته مريم العذراء في بطنها. هي أرفع من الشيروبيم ويجل من السرافيم لأن صارت هيكلا للواحد من الثالوث. هذه هي أورشليم مدينتي لنا وفرح جميع القديسين كائن فيها.
تطلع الأب من السماء فلم يجد من يشبه، أرسل وحيده أتى وتجسد منك، جليل الأمم الجالسون في الظلمة وظلال الموت، أشرق عليهم النور العظيم. الله المستريح في قدسي تجسد من العذراء لأجل خلاصنا. تعالوا انظروا وتعجبوا وسبحوا وهللوا بابتياج لهذا السر الذي ظهر لنا، لأن غير المتجسد تجسد والكلمة تجسم، وغير المبتدئ ابتدى وغير الزمن صار زمنيا، غير المدرك لمسوا، غير المرئي رأوا، ابن الله الحي صار بشريا بالحقيقة. يسوع المسيح هو أمسا واليوم وإلى الأبد، نوم واحد نسجد له ونمجده. تطلع الأب من السماء فلم يجد من يشبه، أرسل وحيده أتى وتجسد منك. مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرتك يا مريم أم الله، العذراء غير الدانسة، لأنه قد أشرق لنا منك شمس البر والشفاء في جناحيا، لأنه هو الخالق، هو خذ الذي لنا وعطانا الذي له، نسبحه ونمجده ونزيده علوا. مباركة أنت أفضل من السماء ومكرمة أفضل من الأرض، أنت فكت كل فكر، من يقدر أن يصف كرامتك؟ ليس من يشبهك يا مريم العذراء، الملائكة تكرمك والسرافيم تمجدك، لأن الذي على الشيروبيم أتى وتجسد منك حتى اتحدنا به من قبل صلاحه، هو خذ الذي لنا وعطانا الذي له، نسبحه ونمجده ونزيده علوا. مباركة أنت يا مريم ومباركة ثمرتك أيتها العذراء أم الله، فخر البتولية،
الكائن قبل الدهور آتى وتجسد منك يعطيك الأيام خرج من بطنك وأخذ جسدنا وأعطانا روح القدوس وجعلنا واحد معه من قبل صلاحه هو خز الذي لنا وعطانا الذي له نسبحه ونمجده ونزيده علوا نساء كثيرات نلنا كرامات عليتي أنت أكثر من جميعهن لأنك أنت فخر العذارى يا مريم والدة الإله المدينة النفسانية التي سكن فيها العلي الجالس على مركبة الشيروبي والسرافيم يمجدون حملتها على ذراعيك المعطي طعما لكل ذي جسد من قبل رفاته مسك ثديك وأرضعته اللبن لأنه هو إلهنا مخلص كل أحد هو يرعانا إلى أبد الأبد نسبحه ونمجده ونزيده علوا هو أخذ الذي لنا وأعطانا الذي له نسبحه ونمجده ونزيده علوا أيتها العذراء مريم والدة الإله الحكيمة بستان العطر ينبع ماء الحياة المقدس ثمرة بطنك أتى وخلص المسكونة ونقض العدو عنا وقرر لنا سلامه من قبل صليبه وقيمته المقدسة رد الإنسان مرة أخرى إلى الفردوس هو أخذ الذي لنا وأعطانا الذي له نسبحه ونمجده ونزيده علوا أيتها العذراء مريم والدة الإله القديسة الشافية الأمينة التي لجنس البشر اشفعي فينا أمام المسيح الذي ولدت لكي ينعم لنا بمغفرة خطايانا هو أخذ الذي لنا وأعطانا الذي له نسبحه ونمجده ونزيده علوا العذراء مريم تصرخ في الهيكل قائلة سلامي أنا
يعلمه الله، لأني لا أعرف شيئاً سوى صوت الملاك يبشرني بفرح ناتي إلي من السماء. هو خذ الذي لنا وعطانا الذي له، نسبحه ونمجده ونزيده علواً.